طبعا احنا بنعبي الجل او البابلز او البلي اللي بعد ما نحطه في الميه شويه بنعبيه من المكان ده زي ما انتوا شايفين اهو. اهو ظاهر جوه عندك اهو. البلي اللي انا بستخدمه ده بلي فسفوري بينور في الضلمه. فاحنا برضو هنصور لكم مقطع فيديو في الضلمه عشان تشوف البلي وهو منور. وبعد ما بنحطه في الدرج ده بنبدا ندوس ايه من الجنب كده عشان خاطر يطلع لك البلي كده. احنا جاهزين. دلوقتي احنا هنركب الخزنه. ده مكان الخزنه. بنضغطها بعد ما احنا دوسنا على البريس اللي فوق وشوفنا البلي طالع. بنضغطها كده. تمام. طبعا ده عشان خاطر نطلع الخزنه يبقى فيه هنا مفتاح في الجنب بندوس عليه نطلع بيه الخزنه. الاصدار ده مميز ان هو فيه هنا شعاع ليزر احمر، والناحيه التانية بيبقى فيه كشاف، وده منظر كده ديكوري، وده منظار والمنظار بتاعه شغال. وفي حاجه مميزه جدا في الاصدار ده ان هو لو البطاريه فضيت منك احنا ممكن نقلبه يدوي او فردي. بنقلب الزرار ده كده كده بقى فردي، وبنعمر من الجزء اللي فوق ده. هوريكم الجزء اللي بنعمر منه اللي هو ورا ده. بنسحبه لورا كده. احنا عمرنا. نبدأ نضرب بقى كده ضربة واحدة. نعمر تاني. نضرب تاني. لازم نعمر كل مرة. ده كده ايه الفردي. تمام. هنجرب دلوقتي ننشن بيه على ازايز المعدن. هنستخدمه دلوقتي وننشن بيه على ازايز المعدن اللي هناك دي، وتقريبا المسافة دي 4 متر، والتنشين بتاعه كويس جدا. بس احنا طبعا هنقلبه بقى ايه على الآلي او الاوتوماتيك او اللي هو بيستخدم بيه البطارية. ودي طريقة الضرب اهي. طبعا الضرب بتاعه سريع، وزي ما انتوا شايفين قدرنا نوقع الكنزاية. وزي ما انتوا شايفين هنا برضو المنظار شغال وبيقدر ينشن بيه عادي. وفي قطعة هنا برضو بنرفعها لفوق عشان خاطر نعرف ننشن كويس. متنساش تعمل لايك للفيديو ومتابعة للقناة عشان تشوف كل جديد.